ونظرة أخرى ويبدلوا في نفس آخر لمجتمعنا التونسي. سعيد جدا مرة أخرى. إنكتوس اللي على قدم وساق قاعدين كل كلوب عنده البروجي نتاعو يحضر ويخدم. مرحبا بكم. أو كهذه دعوة موجهة للكل اللي يحب يجيب حذنا مرحبا. هذا الفضاء كما قلنا عندكم فضاء خاص للطلبة باش تقدموا فيها مشاريعكم ورؤيتكم وتعبروا كيف ما تحبوا. سعيد جدا وانه إنكتوس إنتكم من صفاقس جاوا بحذنا اليوم. لدنيا دريدي عسلامة صباح النور. عسلامة صباح. مرحبا وميرتي على الانفيتاسيون. مرحبا لله. سي محمد امين عثماني مرحبا. جيتنا قبل دنيا. سي محمد امين جانا جديد. اي اول مره بحذانا. مش اخر مره. لا مش اخر مره ان شاء الله تجيب حذايا خويا بمشروعك اللي هو متوج ان شاء الله باذن الله. باش نحكيو على زوز مشاريع على اللي تقدمها لنتكوم لينكتوس. مشروع اللي هو يهم الآلة الطابعة وهذا اللي مخصصة وموجهة للمكفوفين وهذا لي نون فايون وهذه تعتبر أول آلة طابعة في العالم حسب ما تقولوا لي. ما فماش في العالم. وعندكم كامبتوس مشروع آخر هذا اللي هو باللي بارك ايكولوجيك مهتم به هكا ولا لا؟ قبل هذا الكل نحبوا نتعرفوا شويه ساعه على لينتكوم خاطر فما طلبه او فما تلامذه جدد نجحوا الباك اكيد وانا المتفوقين فيهم باش يمشيوا ينجموا يجيوا للينتكوم. نبدا معك لدنيا. عرفنا شويه باللينتكوم. دونك لينتكوم هي ليكول ناسيونال ديليكترونيك وتيليكومونيكاسيون دو صفاقس. هي ايكول دانجينيور فيها 4 سبيسياليتي اللي هما تيليكومونيكاسيون انفورماتيك اندستريال الكترونيك كومونيكاسيون وسنا زادت فيليير جديده اللي هي l'ingénierie des données et des systèmes décisionnels. باهي بس عيب عليا الاخرانيه هذيا بون. انا نشوف مع محمد امين كيفاش يعرف لينتكوم كيفاش مشيت لينتكوم. بون فين نيفو انت ساعه؟ انا دوزيام اني انجينيوري عام جاي ان شاء الله ترمين. تمشيو لها بالبريب هذيا تعمل بريب ومن بعد تمشي. كنا لهنا ديجا. كنا نابل هنا. كنتوا هنا في بريب نابل. باهي احكي لي كيفاش مشيت لغاديك وعلاش مشيت للينتكوم. بون كيما يقولوها اول مره كي تمشي للفاك جينيرالمون كلي يحكم فيك يا لورينتاسيون يا المعدل يا حاجات كيما هكاك. بون حكيت الدنيا شويه على لي سبيسياليتي. حكيت كيما قلت الدنيا على السبيسياليتي اللي موجودين في لينتكوم وهي حاجه باهيه برشا سيرتو نحكيو على الحاجات اللي عندهم علاقه بالانفورماتيك واللي هما مطلوبين برشا. مي انا نحب نزيد حاجه مهمه للي زيتيديون سيرتو اللي ماشيين جدد وبرشا ما يعرفوهاش اللي هي الفي اسوسياتيف. لينتكوم من اكثر الحاجات اللي معروفه فيها هي اللي في اسوسياتيف واللي كلوب اللي موجودين فيها ناشطين برشا. نحكيو على إنكتوس نحكيو على جونيور نحكيو على الروبوتيك برشا كلوبات اللي راهم هذوكم يخليوك نهار اخر كي تخرج تخدم تسهل عليك برشا. تخليك تعرف عباد تعمل ريزو تخليك حتى كي تخدم من بعد تجرب الفي اسوسياتيف وتجرب الحياه البروفيسيونيل اونتر بارونتيز انك تتعلم برشا حاجات وتخدم برشا على السوفت سكيلز اللي هي حاجه مهمه برشا سيرتو نحكيو على ديزانجينيور. ما نجموش نحكيو على غدوه الحي مواطن فقط قراي بيان سور. ما نجموش نجم نحكيو كان انسان فاعل في وسط المجتمع منفتح على المجتمع نتاعو وهذاك علاش نقدم لكم تحيه كبيره وهذا الفضاء مفتوح للطلبه مش باش نحكيو في القرايه باش نحكيو على لي زاكتيفيتي نتاعهم. باهي خلينا كيفاش باش نبداو. شكون نحكيو شويه على إنكتوس. إنكتوس ما حكينا عليها برشا مرات وقبل. باهي ميساج في كلمتين ميساج تفضل. دونك هي اورغانيزاسيون انترناسيونال نخدموا على لونتربرونيا سوسيال. كل عام نشوفوا ناخذوا دي زيدي معناتها نشوفوا لي بروبليم اللي موجودين في السوسيتي ونحاولوا نلقاو لهم دي سوليوشن اترافير دي بروجي. لي بروجي هذوما يلزمنا نمسوا الكوتي انفيرونمونتال سوسيال اي ايكونوميك. تري بيان. هذايا مهم وهذايا الفلسفه نتاع إنكتوس وكل جمعه نعرفوا بهم ومرحبا بهم. خلينا نبداو في المشاريع لانه انتم فما عندكم كومبيتيسيون ناسيونال ومنها هي يخرج مشروع نشاركوا به على مستوى العالمي. تقترحوا في زوز مشاريع. نبدا معك تفضل. نحن اللي بروجي نتاعنا سنه هما زوز. عندنا لمسه البروجي الاول وكامبتوس هو البروجي الثاني. باش نبدا بلمسه. كما كانت تحكي الدنيا نحن ما نبداوش بروجي في الوسط. نحن نبداو من البروبليم نخلقوا البروجي من غادي. السنه كما كل عام خرجنا لوجنا عملنا دي تيمونياج مشينا لشريحه من المجتمع اللي برشا عباد يمكن ما تركزش معاه اللي هما لي نون فويون. صحيح. مشينا لليزيكول مشينا للاسوسياسيون وسالنا شنو هي المشاكل اللي تنجم تعرضكم. من المشاكل هذه انه لي نون فويون عندهم معناها الكونسيبت تاع القرايه نتاعهم يعتمد على حاجتين اللي هما لي شيفر اللي لتر.
بالنسبه للانسان نون فويون النوسيون نتاع ليماج مش موجوده جمله. النون فويون بالنسبه لي هو المثلث والدوره والمربع هو اللي تصفه له انت، معناه انت كي تجي تقول له المثلث راه فيه 3 اضلاع هو باش يمشي معك هكاك خاطر حاجه مش يشوف فيها. دونك نحن جينا قلنا علاش ما نعرفوا لهمش ونخليهم هما كيف نحن اللي نشوفوا كيفهم هما. نحكيو لهنا على ايكواليتي معناه بين اللي يشوف واللي ما يشوفش. قلنا علاش ما ندخلوش النوسيون تاع ليماج للانسان نون فويون. بدات الحكايه مغادي لوجنا الحاجه هذه ماهيش موجوده جمله، صاروا ديزابروش في العالم الكل. نحكيو اكزامبل على السويل بيبر. السويل بيبر هي الورقه تتكلف 6000، الرام تاع الورقه 600000، كانوا ياخذوها معاها فور ب5 و6 ملايين ومعها ستيلو سبيسيال. يجي انسان عادي يكتب على الورقه ذيك ويحطها في الفور، تطلع الورقه تولي 3 دي. نحكيو على عبد عادي، نحكيو على حاجه ناقصه بريسيزيون. نحكيو على نوسيون تاع فيغور وايماج، تنجم تكون موليكول، تنجم تكون اي حاجه. دونك علاش نحن ما نعملوش حاجه بلو بريسيز؟ مشينا بشويه بشويه لين خرجت النوسيون نتاع ليماج هذيا في الماشين نتاعنا ولا الامبريمونت نتاعنا اللي هي بازيه على النوسيون تاع ليماج. الماشين نتاعنا اش تعمل؟ هي متكونه من هاردوير وسوفت وير. باش نبسطوا، الهاردوير هي الماكينه في حد ذاتها القطايع، والسوفت وير هو البروجرام اللي يتحط في اللوجيسيال صحيح، اللي باش يعمل كونفيرسيون للإيماج، تاخذهم نيميريك كلكو سوا من جوجل ايماج من فيسبوك اي تصويره تحب عليها، الماشين تعمل لها كونفيرسيون وتخرجها بفاسون بريسيز كيما موجوده في الكتاب العادي، كيما موجوده على الورق نتاعنا العاديه بالامبريمونت نتاعنا. الامبريمونت نتاعنا ما تستعملش الورق نتاع 6000 اللي كنا نحكيو عليهم، الامبريمونت نتاعنا تستعمل ورقه ب 100 فرنك العاديه. الورقه العاديه اللي نجموا نستعملوها اللي اقل حتى من 100 فرنك. الورقه العاديه نجموا حتى نحن عملناها ادابتي انه حتى تمشي على لوح، تمشي على اي نوع نتاع ماتير نحبوا نخدموا عليه. دونك حبينا بالحق انه نحكي نحن امنيتنا اون فان كونت نحبوا غدوه ندخلوا الكلاس نلقاو واحد يشوف وواحد ما يشوفش قاعدين بحذا بعضهم يقراوا في نفس الحاجه. نعرفها بعيدة برشا ونعرف حتى عباد يمكن توا معناتها إذا فما رؤى كيفكم سيادتكم انتوما هذه تولي حلم وينجم يتحقق. نحن نحبوا نحققوه ومشينا لهم وحسينا بالحق بالمشكله بالرسمي ونحبوا نلقاو الحل. توا نحكيو على ماشين موجوده، نحكيو على خلقتوها الماشين موجوده الماشين عامله برودكسيون. قداش تكلفت الماشين؟ والله الماشين صنعت في تونس في دي لابوراتوار في تونس تكلفت 700,000. والله تفجأ مع ناس والله شوف يا دكتور السيدة قاعد بعد باش يجيب حذانا شو كيفاش ما استنيت باش يقول لي 22 مليون 40 مليون 30 مليون 700,000 انا وقداش تنجم تخرج من ورقه وقداش نجم تكون عايشه وقداش نجم لان ماك تعرف 700,000 ايش يقول لك برشا باش يسمع يقول لك هذه مو نتاع طلبه تحكي فارغه سلعه حلوزي تو شويه تتكسر ولا لا فيها جارانتي لا مو هكا ولا لا ها صحيح يقولوه الشيء هذا ولا شنو تجاوب عليه هذا؟ انا نجاوب ان الماشين هذه تعمل برودكسيون تاع 5120 ورقه في الشهر. في الشهر تخرج 5120 ورقه. كي نحكيو على لي نون فويون اللي هما 4% من البوبولاسيون تونيزيان، دونك هذه لارجومون سوفيزون بالنسبه لهم هم. نمشي معاك لبعيد اللي راني كي نحكي لك على ماشين تخرج نوسيون تاع فيغور، رانا وصلنا نعملوا في برودكسيون نتاع اونو ورامي وشكبه باش نمشوا بعيد برشا. علاش اللي يشوف واللي ما يشوفش ما يقعدوش غدوه مقابلين بعضهم في قهوه ويلعبوا طرح رامي وطرح شكبه مع بعضهم. نحكيو على ريديوست انيكواليتيز في كل شيء. عندنا شكبه تنجموا تدخلوا للسيت ويب تلقاو معناتها فما شكبه. انا نلعب انا وصاحبي نون فايون، عندي برشا اصحابي نخدموا لهم تحيه نجموا بالكارته هذيا. شنو اللي فيه سبيسيال؟ مش هي ما في حتى شيء سبيسيال، هي ورقه الشكبه العاديه. اما هو ينجم باللمس يعرفها. هو علاش هما ماو القرايه نتاعهم وكل شيء معتمده برشا على اللمس. جوست نفسر شوي. هما عندهم 6 بوان، الكتيبه نتاعهم تعتمد على 6 بوان 6 بوان دو باس. كل حرف يتكون من كومبينيزون من لي 6 بوان دوك. نجم مثلا الأ هي النقطه اللي في اليسار من الفوق من لي 6 بوان مثلا. كيما الارقام كيما الحروف. دونك علاش ما كانتش موجوده شكب؟ اون فان كونت نحن قلنا اللي الارقام والحروف موجودين من قبل، على خاطر ما فماش الماشين اللي كانوا موجودين يخدموا ستاندار ورقه اكاد تخرج لك الكتيبه اللي حاجتك بها. توا نحن نجموا نخدموا على اي ماتير واي نوع نتاع اوراق.
اي ماتير واضح. باهي خلينا نشوف حظوظه هذايا معناتها الادريدي توا وين تنجموا تمشيوا بيه هذايا. كي عملتوا الريشيرش نتاعكم شنو اللي لقيتوا فراغ في المارشي في الانترناسيونال اخي ما خموش فيها هذوما زعما اصحابكم قبل معناتها قبلكم ولا في العالم ولا غيره؟ ان فيت ليدي هذه طرحت قبل ثم دي شيرشور حاولوا انهم يخدموا عليها ما وصلوش شنو بالضبط؟ معناتها ما وصلوش البرودكسيون باش يخدموا على لي ماتير باش يخدموا الحاجات اللي معناتها لي غراف لي كورب تو سكي معناتها المالفويون حاجته باش يشوفوا باش يمسوا بالتقنيات هذه. بالتقنيات هذه معناتها هذايا فيه براءة اختراع موقعيتوه اموركم واضحه ولا لا؟ اونكور مالا فيسع قبل ما جست باش نزيد على كلام دنيا على لي شيرشور اللي تحكي عليهم. نحن كونتاكتينا دي شيرشور شينوا اللي يخدموا على لي زونديكاب اون جينيرال، يعملوا في جادجت معناها هاردوير معناها ماكينات للي زونديكاب ما يشوفش ولا ما يسمعش ولا عنده معناها اي نوع نتاع اونديكاب. كي وصلنا كونتاكتيناهم على خاطر هما يتريتيو في النوع هذا نتاع البروبليم يسخيلوها معناها راهو سوليسيون نتاع ايتا تاع انه حاجه هذه من الفوق معناها وصلوا بعثونا انفيتاسيون باش نمشيو بحذاهم باش يديفلوبيو معنا الماشين. نحكيو على دي شيرشور شينوا في فرنسا. انا ما يحز في نفسي هذا دكتور، انا من بعد والله العظيم نحب نشاركك معايا بربي دكتور اجا بحذانا دكتور صدق صغرني لانه نعرفه مغروم باللي غوشيرش اجا هوني ما يسالش نعرفه مغروم باللي غوشيرش وهو شيرشور في حد ذاته ونحبوا يشاركنا في هذا الحوار هذايا. دونك سي امبرسيونون تري امبورتون اللي قاعد تقول فيه معناها ماشي في بالهم وانه الدوله هي المتكلفه بهذا. دكتور صباح الفل. نهارك اسعد الايام يا سيدي. انت جاي بحذايا باش نحكيو على الكوفيد شويه. وكانت عندك الفرصه وانه خدمت في دي لابوراتوار دو ريشيرش في العالم معناها ومشيت وقت اللي نشوفوا معناتها لهنا الشبيبه هذه خليهم عندك تعليق اولي ساعه. اول تعليق معناتها تحيه لهم ساعدكم مبروك كل ولو كثره الحمراء مش باين. سامحني في الكلمه ما يقولوا تصدق ما نعرفش الله اعلم الله اعلم والله اعلم علميا هذا لي ماتير غراس بدنا نحاجتوا بهم بقدر بسيط جدا فهمتي وقتها. ومالوريزمون اللحم الاحمر نتاع العلوش ولا نتاع البقاري كما نقولوا فيه راهو كميات حاجه اخرى. هاي سيدي خلينا لا خلينا هذا نحب ناخذ عندك تعليق. الشيء اللي يلفت الانتباه انا نقول لك هذا اللي هم امل تونس الساعه. والبارح نحكي انا واحد صاحبي قلنا في الستينات ما ترى الجنراسيون الاولى لا تعلمت قرات ولا مهندسين ولا كذا هي اللي خلت تونس هي اللي بنت الدوله الحديثه الدوله الوطنيه توا تنجم تتحكم في الكوفيد وتنجم تتحكم في الاليمونتاسيون تاع العباد والى اخر ذلك. معناتها الشباب هذا والله يعطيهم الصحه على خاطر قبل ما كنا نعملوا حتى شيء وحدنا راهو كانت الدوله لا سورتو سي نيكزيستي با على ليميت. كنا معناتها كل شيء معمول في المكتب في الليسي. انتوما نشجعكم برشا اما نحب معناتها نحب نعمل انتربلاسيون. هو يقول احنا اخترعنا انا ساعه كلمه الاختراع ما نحبهاش. علاش؟ على خاطر ما فماش اختراع من لا شيء، هو حسن استعمال الموجود. وقت في خدمتي انا تو وقت نشريو ماكينه من برا يلزم نفرقوها بدقه ونعرفوا كيل سون لي اكسسوار كريتيك لي زيكيبمون نسميهم لي زيكيبمون و اكسسوار كريتيك. هذوك ما تنجمش تبدا من صفر انت معناتها ما تنجمش تقول لي اخترعتها وشنو اخترعت بمبي عليه معناتها لا ما تنجمش تخترع حاجه من لا شيء. هما ماذا به يزيد يقول لي انا لي زيكيبمون لي كومبوزون اللي خدموا بهم منين يخذوهم وكيفاش وخاصه وقتاش نجموا نصنعوه. باهي هذا سؤال ينجم يتسال هكا ولا لا؟ فازي مالاي باهي سؤال باهي برشا. جوست شو نقول لك هي بازي على ميكانيزم موجود. اما بحكم هو قال لي بكري انه نحكيو على براءة اختراع انه قاعدين اونكور نمشيو فيها ما نجمش نعطي سكري كيما هكا خاطر نجم نلقاها غدوه ماشيين في السوق. دونك نحن ككلوب ما نربحوا حتى شيء. علاش؟ خاطر انكتوس رانا نحكيو على انتربرونيا سوسيال انه الماشين توا عند بورتور دو بروجي هو اللي باش يسترزق منها اونتر بارونتيز وهو في حد ذاته نون فويون انسان عنده اسوسياسيون اسمها ابصار انترناسيونال الفرع في تونس هو اللي لاهي به معناها الريزو يعرف
دونك كي بعد وقت اللي كان يعطي فهمتني. اما من بعد تو البرا تو كنت تنجم تعطيني بعض المعطيات اما ما نسيتش في الكواليس يعطيك بعض المعطيات، في الكواليس يعطيك في المعطيات. على كل يا دكتور معناتها لي زاكسسوار دو باز في الميكرو دكتور مصنوعين في تونس في الميكرو يا دكتور في فهمت. هذا اللي بالفايد. انا راهو المشكله نتاعي نصنع في الدواء، انا بحاث في الدواء ونصنع في الدواء اثنين معناتها شيرشور بروديكتور. المشكله نتاعنا تروحوا ساعات في اكسيبيون ماكش تصنع فيه انت، وبعد تبدا تاخذ في خاطر تقول شبينا ما نعملوش احنا لي كومبوزون هما لوسكون ديكومبوز ان برودوي وقتها تجي. اما انا اللي حبيت زاد نشارك معك تشاركنا في هذايا في النقطه هذه على مستوى الوطني والعالمي. معناها الشباب كيف ما هكا وقت اللي يكونتاكتيو دي لابوغاتوار دو ريشيرش في العالم الكل يقعدوا مرحبا واجا وانفيتاسيون وغيره، واحنا للاسف الشديد الشباب هذيا ما نعطيوهمش الفضاء وما نعطيوهمش الامكانيات وما نركزوش معاهم زاد. هكا علاش احنا اخترنا في فلسفتنا وانه نعطيهم بلاصه. باش نرجعوا فاصل اشاري صغير وقعدوا معنا باش نرجع معاك باش نحكيو زاده على المشروع الثاني نعطيه حقه بعد الفاصل. مع جي ان في تسافر وانت مطمئن على خاطر معانا ما تلقى كان الامان. لحمايتكم وفرنا الوقايه اللازمه واحترمنا تعليمات الشروط الصحيه الواجب تطبيقها لكل مسافر. مالا اربح راحتك وصحتك وسافر معنا. Spécialité 2020 réservée dès maintenant et bénéficiez jusqu'à 25% de réduction sur toutes nos traversées. Offre soumise à condition. Pour plus d'infos www.gnv.com. توا باك وغدوة فاك، وكيف ما عودتكم توا سنين الجامعة العربية للعلوم تعيش معاكم باك 2020. ألف مبروك للناجحين وحظ سعيد للمؤجلين. الجامعة العربية للعلوم في قلب العاصمة في 34 نهج القرش الأكبر تونس. الهاتف 71 336 023. مرحبا من جديد انكتوسينت كام من صفاقس معنا محمد امين العثماني. مرحبا من جديد. دنيا دريدي مرحبا لله. وحكينا على لمسه المشروع لاول خلق او ابداع اول آلة طابعة في العالم للي نون فويون ولا لي مال فويون. وباش نحكيو على كامبتوس على لي بارك ايكولوجيك في تونس باش تحطوهم اون لين. يظهر لي ما نعرفش شنو تنجم تحكي عليه الدنيا. باهي كنا نعرفوا اللي تونسنا ياسر مزيانه فيها بلايص ياسر تحفونين، اما خساره بلايص مش مستغلين ومين با معروفين. صحيح صحيح. احنا كما قلت لك من بكري نخدموا على كوتي انفيرومونتال زايده ونخدموا على الايكونوميك وسوسيال. جينا نلوجنا نلقاو ثما بلايص تحفونين مشينا لوجنا عليهم. لقيتوا قداش من بلاصه تحفونا؟ تو عملنا ان ريزو دو 8 بارك. 8 بارك. لي بارك نتاعنا موجودين في جندوبه، في بيجه، في تبرقه، في صفاقس وفي تطاوين. هذوما لي بارك اللي هما لو كان تعطيني بعض التسميات ولا مش حاضرين الكل قدامك؟ مش كلهم موجودين مش مشكله. اي منها فما عين سلطان واشكل هذاك فما سيت ويب اسمه كامبتوس. كامبتوس كامبتوس.com تلقاو لي بارك الكل ريزوت تنجم تريزيرفي فيه، تنجم تدخل تشوف البلاصه اش فيها. كل شيء موجود في الريزو ذاك. وفات كي نحكيو على بارك باش العباد تفهمنا خاطر كلمه بارك كل واحد كيفاش ينجم يعطي الديفينيسيون تاعها. نحكيو على بلاصه قطعه ارض عندها شكون مولاها مال اكسبلوتي. نحن البيوت من هذايا اكثر من انه توريزم انتيريور واللي هي حاجه مهمه، نحكيو على الاكسبلوتاسيون تاع البلايص هذوك. معناه انك تخدم عباد، انك توصل لهم العباد باش تمشي غادي، باش العباد تبيع الماكله، باش العباد تعمل دي بوينت فونت، باش العباد تخرج احسن ما عندها. نحكيو كو سوا كوتي انفيرومونتال ولا حتى كوتي ايكونوميك. راهو بالحق معناها كي تمشي الباجه نحكيو على بلاصه اسمها مقعد، نحكيو على فما بلايص معروفين، فما بلايص ليه نحكيو سيدي البراق برشا بلايص يعرفوه يمشيو كامبيو. نحن خذينا النوسيو علاش اسمه كامبتوس. الكامب جاي من كامبينغ والتوس هي الاخرى نتاع انكتوس. نحن خذينا اكثر حاجه توندونس اللي هي الكامبينغ وحطيناها باش نربحوا العباد يمشيو للبلايص هذوك. تري بيان. دونك هذايا شنو اللي جديد جبتوه؟
باهي كما قال لك لي بارك هذوما فيهم ديزاكتيفيتي جدد حسب المناطق شنو فيهم لي كاركتيرستيك نتاعهم عباد قاعده تخدم. احنا عملنا قلت لك ان ريزو، عملنا ان سيت ويب فيه معناتها كو سوا عباد المغروم براندوني باللي كامبينغ، عباد تحب تتفرهد، تحب ميم لي توريست معناتها ينجموا يدخلوا للسيت نتاعنا يريزيرفي ويشوفوا شنو حاجتهم ويمشيو يتفرهدوا. ان شاء الله ربي يوفقكم ان شاء الله. هذا دونك باش لينتكم بزوز مشاريع هذوما ان شاء الله في المسابقه الوطنيه. ان شاء الله ربي يوفقكم ان شاء الله. تحيه لكم الى كل طلبه لينتكم وتحيه لنكتوس اللي قاعدين يخدموا على رواحهم. مازال الفضاء مفتوح اذا تجيو وتحبوا تجيو مرحبا بكم الناس الكل. كلمه الختام. باهي انا نحب نشكر برشا اول واحد دخل الفي اسوسياتيف الاول فاكولتي في تونس. انا نشوف روحي اليوم شكون هو هذا؟ ما نعرفوش اما ما يسالش يرحم والديه بارك الله فيه. خاطر انا اليوم ودنيا اليوم ونحن لي زيتيديون اليوم اللي في الفي اسوسياتيف ماناش الوقت اللي دخلنا اول نهار لليكول. بون صحيح نتعلموا انا انفورماتيك ولا تيليكوم، اما الفي اسوسياتيف ما تنجم تعلمها كان بالبراتيك، كان ما تدخل وتهبط سير تيران تشوف مشاكل العباد بالحق وتحاول تحتك بالناس وتنفستي في الاقتصاد التضامن الاجتماعي. وهذا أهم من هذا انه نعملوا في حاجات ما عندنا حتى ربح منها. هذا الكل ما ربحين شيء ماديا. نحكيو على الربح المادي لهنا ربحوا دي فالور اخرين يفضلكم اللي هي ما تتشراش بين الدنيا. بيان سور احنا نخدموا في لونتربرونيا سوسيال معناتها احنا البروجي نحطوه على ساقيه نجيبوا لي دي بروجي ومن بعد البروجي ياخذوا ابورتور دو بروجي ويكمل فيه. باهي نحن جست نبقاو بارتنير نبقاو سيبور اللي هو اما كل شيء يبقى اللي هو اون فان كونت تلقى روحك بالحق نهار اخر كي تلقى مرا كبيره وكي تلقى راجل كبير وكي تلقى شكون في الكار من غير ما تشعر حاجه تزرعت فيك هكا باش نحسنوا هكا باش نهار اخر لي جون اللي بالحق هما نجموا يبدل. ربي يوفقكم ان شاء الله يا سيدي. بارك الله فيك محمد امين عثماني. شكرا لدنيا بارك الله فيك. عايشك كلمه الختام نحب نشكر انكتوس نتكم على الاخر العباد اللي تعبوا اللي خدموا بقدرة ربي الكومبيتيسيون عندي انكتوس نتكم ما هذه ثقة كبيرة حتى جاوا اصحابكم وعندهم مشاريع باهية راهو زاد راهو. اما باهي نهار اللي بدينا نخدموا معناتها على دو بروجي هذوما قلنا راهو احنا اوني لي غانيون. لي 3 زاني اللي فاتوا كنا 2 فوا دومي فيناليست اون فوا في الفينال. بقدرة ربي المرة هذه عنا احنا. هيك هو ربي يوفقكم. اون فان كونت ليسبري كومبيتيتيف هذاك اللي يخلينا نخرجوا احسن معانا. ان شاء الله ربي يوفقكم. نتمنى لكم كل التوفيق انتم وزملائكم الكل وان شاء الله نشوفوكم في اعلى المراتب باذن الله. فاصل وش نرجع بعد شويه للواقع.